الحماية المسؤولين عن قنفه وين؟ شنو هذا؟ سيدي، هذا دم. دم؟ وشو يسوي الدم هنا؟ سيدي، هذول المظاهرين دخلوا هنا وخلوا لك هذا الدم، يطلبوك ثار. طلبوني ثار؟ وش عندهم متظاهرين وياي؟ سيدي، الانفجارات والشهداء راحت والاصابات. القنفه اهم من كل شيء. اعطوني دليل. سيدي، عملية سبايكر تدري بها سيدي، 1700 شخص. ما له علاقة بسبايكر، القنفه اهم من كل شيء. حلل هذا الدم شنو؟ سيدي، انت تدري صار انفجار بالسماوة لو ما تدري سيدي؟ هذا الدم شنو شغله هنا؟ ليش دمروا القنفه؟ سيدي، القتلى عددهم صعد وصار فوق 120 سيدي. اعرف هذا الشيء، اعرف 120 واعرف راح الضحايا، القنفه اهم من كل شيء بهالوقت هذا. احكي له هذا الدم شنو؟ سيدي، اولا هذا مو دم، صبغ سيدي. وشنو الدليل هذا صبغ؟ وشو يسوي هنا؟ سيدي، احد المتظاهرين اجى تعبان قاعد هنا واكل موطه سيدي ودمرها. وشنو الدليل؟ صبغ سيدي، مو عندك دليل تقدم لي اياه؟ عندي دليل سيدي. شنو هو؟ عندي دليل، عندي دليل، هذا. قدم لي الدليل. سيدي، الدليل هاي عوده مال موطه لقيتها. عوده مال موطه؟ رتبه ونجوم، قدم لي عوده مال موطه، هذا دليل هذا؟ سيدي، لقيناه هنا يم القنفه. تعرف شنو تحليله هذا؟ شنو سيدي؟ استهدفوا الدولة، يردون يسقطون الدولة، ليش استهدفوا بالذات القنفه وهاي؟ سيدي، مو هاي، انا اعرف قصدك شنو سيدي، انت قصدك شي تدمرت. اي، كم دمرت؟ شي تدمرت بسيطة هاي، السيد شكلها نظفها سيدي، بس انت تشوف الشوارع الوسخة. وش بيها الشوارع؟ شوف النفايات الضالة شهر على شهر ما حد يشيلها. هذا المكان نظيف سيدي، لو انت وسخ؟ على هاي. هذا المكان نظيف لو وسخ؟ سيدي، مو مشكله، بسيطه. اهم شيء هذا المكان واهم شيء القنفه، ما له علاقة بالشعب، ما له علاقة بالشارع، ما له علاقة بكل شيء. سيدي، شنو تريد بالضبط؟ تجيبوا لي من اجود العمال اللي موجودين خلال ساعات، اريد سيدي، القنفه ترجع العمال جديدة. بالعراق ما يشتغلون. يشتغلون، طيهم فعلهم يشتغلون. سيدي، اذا عندك عمال وهيك، ليش ما تطلعهم ينظفون هاي الشوارع؟ صدق. ما لنا علاقة هاي بالشوارع. الاوساخ الضالة بالشوارع. اكو مواطنين هم ينظفون، هم يتحملون. الشوارع الوسخه، الشوارع الما مبلطه. نفذ، نفذ الاوامر. عفوا سيدي، نريد كادر تنظيفي درجه اولى، ماشي؟ يجون قبل للبرلمان وعلى وجوههم قبل على القنفه، ماشي؟ سمعتوني؟ يلا، السيد موجود ومتانيكم. خلص معك اياها بعد. ايه السيد. المرة هاي صارت، حتى الثانية ما لها تكرار. هاي اهم من الشعب واهم من كل شيء، الشعب على صفحة والقنفه بصفحة. اهدأ سيدي، ارتاح سيدي، بسيط. ما ارتاح والقنفه هيك، شلون ارتاح؟ طيب. لا تفرفح سيدي. سيدي، تصل على خاطر لك احد الدول وتسافر، تاخذ لك اسبوع هناك تتونس، تلقى كل شيء تمام. يا ونسه يا ونسه. سيدي، مو من جيبك الخاص. سيدي، لا تدير بال، القنفه راح نجيبها من اموال الشعب، مو من جيبك الخاص. طبعا لا من تدير مال بال. الشعب، لعد من اجيب؟ لا تدير بال اصرف سيدي. راتبي؟ لا تدير بال، بسيط بسيط. سووا قانون جديد، اخذوا كهرباء زيادة، اخذوا ماي، اي شيء اي شيء اخذوا، طلع فلوس من الشعب. هاي القنفه ما راح اسكت عليها. سيدي، والا إحنا ادفعهم الثمن غالي. حتى المستشفيات قاعد ناخذ منها. اخذوا بعد زيادة، اخذوا بعد زيادة. قاعد ناخذ من اللي يطب بالمستشفى، قاعد ناخذ من الوفايات، قاعد ناخذ من دوائر الدولة مال الماي، الكهرباء، كلها قاعد ناخذ من عنده. قليلة. سيدي، بقى ما بس تصير. اللي يمشي بالشارع ما ناخذ من عنده. تاخذ فلوس منه. سيدي، يمشي شلون بالشارع، ناخذ منه؟ تاخذ فلوس، ينام ببيته تاخذ فلوس منه. سيدي، بس اسمح لي دقيقة واحدة. ميزانية فارغة، ميزانية فارغة، وجاي يلعبون ممتلكات عامة للدولة. سيدي، ابتلى بينا الشعب. الشعب ما عنده سيدي. ابتلى بينا عده. الشعب سيدي. عده. منين يجي؟ عنده سلف ورواتب وخير من الله الشعب عنده. سيدي، رواتب شنو رواتب؟ شا هو اللي يبتلي بينا لو احنا نبتلي بيه سيدي؟ سووا قانون جديد، الميت من يندفن تاخذون منه فلوس. سيدي، واذا ميت من ناخذ من عنده؟ اهل عندهم، اهل عندهم، سووا قانون جديد، اللي يعرسون تاخذون من عندهم فلوس. سيدي، اذا اهله قاعدين بلا جار وفقره ويا يتغدون ما يتعشون. سيدي، يطلعون سيدي. مظاهرات بعد مرة. ماكو فقير، ماكو مظاهرات. يلا. سيدي. نفذ نفذ. صار سيدي، صار. شعب يا لها من شعب لو القنفه؟ صار القنفه سيدي. طبعا القنفه اهم من كل شيء. هسه اريد اقعد شلون؟ الشعب ما فكر بي وانا قاعد؟ سيدي، انت ما فكرت بالشعب القاعد بلا جار قضى عمره؟ بدون كهرباء سيدي، بدون لا ماء. كهرباء لا مشكلتهم. ماي. احنا عندنا كهرباء هنا، احنا نمثل الشعب، احنا الزعامه. سيد، اهم شيء احنا العيش، احنا أنت نفر. العيش اهم شيء. هذول 45 مليون سيدي متهجولين. ما له لا ماي علاقة. لا كهرباء. 45 مليون. أطفال بغداد الحزينة يسألون عن أي ذنب يقتلون، يترنحون على شظايا الجوع، يقتسمون خبز الموت ثم يودعون. أطفال بغداد الحزينة يسألون عن أي ذنب يقتلون، يترنحون على شظايا الجوع.